Bonsoir les étudiantes SV3. J'espère que vous allez bien. كنتمنى كاملكم تكونوا في صحة جيدة. غادي نحاولوا في هذا الفيديو ان شاء الله نكملوا لي غروند سيكل بيوجيميك. شفنا لو سيكل دو لو. maintenant غادي نشوفوا لو سيكل دو كربون et de l'oxygène. Notez bien que le cycle de carbone il est lié avec l'oxygène. On va voir ça. Comme définition, le cycle de carbone, c'est un ensemble des échanges d'un élément chimique de carbone sur la planète Terre. شنو كنقصدو بهذا لو سيكل؟ لو سيكل هو مجموعة من التبادلات ديال العنصر الكربون في مختلف الأغلفة الأرضية. شنو كنقصدو بالأغلفة الأرضية؟ الليتوسفير الغلاف الأرضي، الأتموسفير الغلاف الهوائي، البيوسفير الغلاف الإحيائي، الهيدروسفير الغلاف المائي. داكور. شنو نقصدو فاش كنقولو ان سيكل تو سامبلومون فاش كينتقل لينا الباركور ديال لو كربون في هاد لي سفير، كيمشي من واحد لو سفير كيضرب دورة كيرجع لو ميم سفير. داكور. غادي نشوفو الوغ بالنسبة لو كربون كينتقل لينا من ليتوسفير فيغ لاتموسفير عن طريق غراس ا دي فولكان براكين. البراكين كيديروا لنا ليميسيون ديال لافا اللي هي كتكون تري شو اي لي سوند فولكانيك الغازات البركانيه باغ اكزومبل لو ميتان CH4 اي لو ديوكسيد دو كربون CO2 كيمشي لنا من الاتموسفير. من الاتموسفير كيدوز ديريكتومون لا بيوسفير. هذاك لو CO2 كيدوز للبيوسفير كيستعملوه لي فيجيتو باش كيديروا عملية ديال لا فوتوسانتيز التركيب الضوئي. اشنو كيديروا هاد النباتات؟ كيكابتيو لو CO2 pour produise l'oxygène. Après عندنا autre sens autre phénomène اللي هي لا ريسبيراسيون. لا ريسبيراسيون هي انه الحيوانات اللي كاين في هاد البيوسفير كيستعملوا داك الاكسجين كيطرحوا لينا CO2. داكور. هنا مزيان. هذاك لو CO2 كيرجع تاني للاتموسفير. داكور. حنا دائما في التبادل ديال الغاز ثاني اكسيد الكربون. ابخي عندنا اونتر لاتموسفير والهيدروسفير هو الغلاف الجوي الغلاف المائي كاينه واحد الفينومين اللي هي لا ديسوليسيون. لا ديسوليسيون ان داك الماء اللي كيجينا من الاتموسفير كيعاود كيمشي لينا لي مير لي زوسيون لي لاك اكسيتيرا. مي هذاك لو il est très riche en carbone. D'accord? Après, vous avez une quatre chemins, c'est le biosphère et l'éthosphère. Le biosphère, donc الكائنات الحية اللي كيموتوا سواء دي فيجيتو سواء انيمال كتوقع ليهم اون فوسيليزاسيون. فوسيليزاسيون شنو كنقصدو بها؟ هي عملية ديال الاستحاثة كيترسبوا هنا في لاتيسفير سو فورم دو روش كربوناتي الصخور الكربوناتيه. مزيان. عندنا ليدروسفير اي ليتوسفير. شنو كيوقع عندنا؟ توقع عندنا الفينومين ديال لا سيدومونطاسيون الترسب العناصر الكيميائيه اللي كاينه في اون جينيرال اما لو سيليسي اما لو كالسيوم كيترسبوا لنا في ليتوسفير اولا كتوقع عليهم دوك الكائنات الحيه بحال لي بوسون بحال لي بلونت اكواتيك اون فوسيليزاسيون استحاثه عن ظاهره التمر يعني كيترسبوا كذلك في ليتوسفير. وكذلك لو كربون غادي يطلع لينا ثاني من ليتوسفير فيغ لاتموسفير والسيكل فا ريكومونسي. هذا هو لو سيكل دو كربون. لامبورطونس ديال هذا السيكل دو كربون au niveau de la biosphère, surtout au niveau de la biosphère. كيف ما كتعرفوا ان لي فيجيتو كيديروا لا فوتوسانتيز. الوغ الا ما كانش هذا لو كربون ما غاديش يكونوا عندنا نباتات، وبالتالي الا ما كانوش نباتات غادي يكون عندنا واحد ديزيكيليبر في لاشين اليمونتير في التوازن الطبيعي حتى au niveau ديال ليدروسفير. ليدروسفير
هادوك الكائنات اللي كيعيشوا في الماء، سوا دي بلانت سوا دي الفيتوبلانكتون دي بواسون، راه كيستعملوا هاد لو كربون. الا ما كانش لو كربون بطبيعة الحال لا في il disparaître. داكوغ، هذه هي لامبورطونس ديالو. عندنا دو برانسيب سورس ناتوريل ديال لو سي او 2. عندنا لا فيجيتاسيون بوندون لا نوي، كيفما كتعرفوا لي فيجيتو يروجيت لو سي او 2 ياك لا نوي. لي زوسيون تا هما ميشو يروجيت لو سي او 2 فاش كتكون لا بريسيون تري باس. عندنا دو بويت ناتوريل de fixation de CO2. عندنا les végétaux pendant le jour et les océans froids. كنتمنى يكون واضح. Notez bien que le cycle se fait dans le milieu, soit dans le milieu aquatique, soit dans le milieu terrestre. Quand le dioxyde d'azote et le dioxygène sont en contact, cette réaction produit l'azote, autrement, qui forme une couche gazeuse dans l'atmosphère. On va les représenter cette réaction. عندنا la réaction ديال هاد كيتفاعل لينا اكسجين مع le dioxyde d'azote pour produire O3 اللي هو l'ozone اللي هو il est très dangereux على la santé plus l'azote. هاد l'azote تاني كيدخل في un autre cycle. داكوغ، كنتمنى يكون واضح. المهم هذا pour le cycle ديال le carbone et l'oxygène. غادي نشوفو maintenant في لا فيديو ان شاء الله الجايه غنتعرفوا على لو سيكل دازوت. داكوغ، كنتمنى تكون وصلتكم الفكره.